السلام عليكم يا احلى متتبعات ديالي، مرحبا بكم في قناتكم قناة عسى توني. كنتمنى يا ربي هاد النهار تكونوا على خير وبخير، وهاد la vidéo يلقاكم يا ربي في احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم ان شاء الله كان ضروري خصني نخرج نتقدى شي حوايج. في الحقيقة راه عيد الميلاد عند نعمه، ايوا كان ضروري خصني نمشي نشوف شي حويجات خاصيني باش نصايب لها هكا طورطه لعيد الميلاد ديالها. في الحقيقة كنت باغا نشريها، ولكني قالت لك لا ماما الحلوة ديالي غادي نصايبها انا وياك. ايوا صافي اضطريت نخرج، ايوا ضروري خصني نخرج نشوف لها شي حويجات. ايوا صافي هنا كما كتشوفوا قلت علاش اللي ما نخرجكمش تضربوا دويره معايا. شفت المحل عجبني، الديكورات فيه تيحمقوا داكشي ما شاء الله فن، داكشي تيحمق. صافي قلت والله حتى غادي نوض نصور عاوتاني ونشوف ونوري البنات هادشي يشوفوه معايا. هانتوما كما كتشوفوا هاد المحل هذا راه تبارك الله ما شاء الله عنده اي حاجة تخطر لكم على البال كتعلق بالمناسبات، بالاحتفالات، اعياد الميلاد، المناسبات ديال بحال دابا السبايع، الخطوبة، المهم اي مناسبة عنده كل شيء تبارك الله ما شاء الله. عنده داكشي كيحمق تيحمق، وتا السيد مول المحل الصراحة ظريف وظريف بزاف. صافي كما كتشوفوا دخلت ضربت دويره نيت، قلت علاش لا نشوف ناخذ فكرة ونتقدى نيت شي حاجة. تقديت نيت شي حاجة، ايوا ومنها نيت ضربت دويره وشفت داكشي زوين عنده في الحقيقة. صافي وقلت مع بالي يعني دابا اي حاجة ان شاء الله غادي نحتاج لها ولا نبغيها غادي نمشي نقصدو نيشان. هذا المحل هذا راه جاي بالنسبة للبنات مكناس، راه جاي في كتعرفوا البنات سوق مبروكه، en face مع سوق مبروكه، جنب القهوة ديال ادم. راه اللي كيسكن في ديك البلاصة راه كنظن غادي يعرفها، غادي يعرفوا فين جا. المهم داكشي راه عنده غزال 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 الصراحة. انا داكشي حمقني ما نكذبش على الله، انا كلشي كيحمقني اصلا. ما كاينه شي حاجة انا اللي ما كتعجبنيش صراحة، انا كلشي كيعجبني، لا في الطياب لا في كلشي، ما سبحان الله ما كنعيبش انا كاع بالمرة، كلشي تيعجبني، كلشي مزيان الصراحة، خايب غير بلاش. ولكن الصراحة المحل يستاهل، ما نكذبوش على الله المحل يستاهل. هانتوما كما كتشوفوا كلشي داكشي د عيد الميلاد، هانتوما كتشوفوا السبايع كلشي. ايوا المهم هانتوما البنات الا عجبتكم شي حاجة تتمشيو عنده وتشوفوا الحاجة اللي عجبتكم تقدروا تقداوها، راه حتى الثمن عنده زوين. وصافي ومن هنا عاوتاني البنات مشيت عاود لمحل اخر، محل ديال الحلويات، مشيت تقديت عاوتاني شي حوايج كانوا خاصيني. في الحقيقة انا دائما كخصني نتقدى كاع داكشي اللي كنحتاج ليه. دابا شحال من خطره مثلا كنكون جالسة تتبان لي ندير شي حاجة كيكة، المهم اي حاجة كتبان لي نديرها كنبغي يكون عندي كلشي يكون عندي في الدار. صافي كنمشي المسائل عندي في الركينه، كنجبد كنلقى كاع داكشي اللي غنحتاج له كنلقاه عندي، ماشي عاد تنبقى سير جيب هادي سير جيب هادي خاص هادي خاص هادي. وصافي كان ضروري خاصني نخرج ناخذ نيت حتى هاد الحوايج كنت باغا نتقداهم، ونيتو منها نزيدو عليهم شي حوايج خاصيني في العيد الميلاد ديال نعمه. والصراحة انا الحلوة والله الا كنا باغي نشريوها، بابا الصراحة كان باغي يشريها. انا واخا هكاك الصراحة ماشي زعما spécial في الحلويات ما نكذبش على الله. المهم عرفي كنديرو وصافي، ماشي محترفه 100% الصراحة نقولها. المهم درت انا وياه واحد الحلوة عادية متوسطه بسيطة متواضعة عادية، المهم حليوه هي بغات ديرها بيدها، والصراحة الاغلبية هي اللي دارتها. وهذا ما كان. صافي انا مشيت لذاك المحل خديت، قلت لكم كما قلت لكم خديت شي حويجات كانوا خاصيني بحال هكا. حتى الكاطو كنبغي مثلا ندير شي كاطو، كنبغي ندير شي حاجة هكا دوازاتاي ولا هذا، بعدا كنلقى عندي كلشي في الدار. انا اعدى حاجة عندي هي فاش نقلب ما نلقاش، وعاد خصني نخرج على وعلم باش نشري ديك الحاجة باش نديرها، ما كيعجبنيش هكا. صافي تيعجبني الا كان عندي مرحبا، ما كانش كنقضي غير باللي موجود. حتى نهار تيكتب وتنخرج عاد باش كنشري كلشي عاوتاني في خطره. وهذا ما كان. هانتوما كما كتشوفوا حتى هذا المحل هذا راه عنده داكشي زوين الصراحة، اي حاجة حتى هذا عنده اي حاجة اي حاجة اي حاجة تبغيوها كتعلق بالحلويات عنده، لا بالنسبة للمسائل اللي كنستعملو ولا بالنسبة للمكونات وداكشي اللي كنحتاجو في الوصفات ديالنا والحلويات. صافي تا هو المهم تقديت من عنده شي حويجات كانوا خاصيني، صافي خديت داكشي اللي بغيت. عرفتي المهم هاد النهار هذا كان عندي عامر بزاف الصراحة، عييت والله الا عييت هاد النهار. شحال من محل اللي مشيت ليه كانت عندي شحال من حوايج كانوا خاصيني نتقداهم، وانا من داك النوع اللي ما تيعجبنيش صراحة كل مرة نخرج كل مرة نخرج. صافي نهار كنخرج كنقضي جميع المصالح اللي تيكونوا تابعيني. ايوا فاش كنمشي للدار كنمشي مسهوته مسخسخه مساليه في الحقيقة. المهم هنا بغيت نصور شي شوية اي باش نوريكم تشوفوا شنو هادشي اللي عنده. ايوا صافي هذا ما كان البنات. كما قلت لكم نعمه عندها عيد الميلاد، ان شاء الله دابا راه غادي تكمل العام العاشر، يعني غادي تقفل دابا 10 سنين. بنتي بدات تتكبر تبارك الله ما شاء الله على بنيتي، الله يحفظها ويسترها، ودعيوا لي مع بنيتي ربي يحفظها ويسترها ويحفظ وليدات المسلمين اجمعين يا ربي، ويسخر فيهم يا ربي وتهديهم يا مولانا. ايوا صافي هنايا كما كتشوفوا البنات راني مشيت للدار، صافي دزت تقديت غير شي شوية ديال البصله شوية د المطيشه، وجبت معاهم شوية د الكفتة والصوصيص. يعني ضروري خصني ندير شي حاجة للغدا خفيفة اللي توجد بالزربه بالزربه. ايوا ما كاين ما احسن من الكفتة اولا الصوصيص، هما اللي غنديرهم باش غادي يوجد معنا الغدا دغيا دغيا. البنات ما تنساونيش من التعاليق، الله يجازيكم بخير. اللي ما مشتركش يشترك، اللي ما مفعلش زر الجرس يفعلو باش يوصلوا كل جديد، فضلا وليس امرا. كنشكركم بزاف. وهنا كما كتشوفوا راني خديت شوية الكفتة وشوية الصوصيص. انا هكا كندير الصوصيص كنديرو في ميكا وكنحاول نطلقو نبسطو مزيان هو والكفته كما كتشوفوا، كنديرو في المجمد. صافي فاش كنحتاج له كنجبدو، كيجي ساهل باش كيتقطع معنا. صافي كنديرهم في ال congélateur وكنبقى نجبد غير بالقياس اللي انا خاصني. هنا البنات راني بالزربه دزت دغيا دغيا شلطت مطيشه وبصله درتها شنانف صافي، وخليتهم كيتقلاو، ورديت الفريت حتى هي غير بالزربه كتتقلى صافي. ودزت كندير التوابل. هنا كما كتشوفوا راه البصله درتها شنينفه رقاق، وخليتها هي والمطيشه كيتقلاو مزيان، يتقلاو صافي. ضفت لها ديك الكفيته كركبت ديك الكفتة وضفتها لها، ودرت الملحة، درت الشاونيه اللي هي التحميره، ودرت شوية البزار، شوية السودانية، شوية الكمون، شوية الزعفران وشوية ديال الثومه صافي. وخليتهم كيتقلاو مزيان، تيتقلاو بالزربه بالزربه، وجدات معنا بالزربه صافي. هنايا راها وجدات كما كتشوفوا، ها هي راها وجدات، ها هي راه شتي راه طاحت ديك البصله، هي راه ما بقاتش كتبان واقفة ديك البصله ومطيشه صافي، راهم طاحوا صافي. وغادي نضيف عليهم البيض، والغديوه ديالنا ها هي واجدة بالزربه بالزربه، خفان زربن. مع قلت لكم خرجت وتعطلت وصافي جيت فيا المود الجوع، كان ضروري خصني ندير غير شي حاجة هكا خفيفة بالزربه توجد. ايوا ما كاين ما احسن من الكفيته ومطيشه والبصله والبيض، راه المغرب كامل كيعرفها ومعتمد عليها صافي. ها هي كما شفتوها الغديوه ديالنا وجدات، ها المقيله وجدات بالصحة والراحة. وما شهيتكم، راه غير اكله بسيطة ولكن واخا هكاك تتشهي الصراحة مع الجوع. هنا البنات راني نسيت الربيع في الحقيقة ما درتوش، ولكن واخا هكاك جات لذيذة ومع الجوع صافي جات يا سلام. البنات راني مازال ان شاء الله باغا نشارك معكم الحلوة فاش غنبغيو نصايبوها ان شاء الله. والمهم داكشي اللي غنديرو في العيد الميلاد ديال النعمة ضروري غنشاركوه معكم ان شاء الله يا ربي. يلا بسلامه عليكم والى فيديو قادم ان شاء الله.